بان ليا شي سبع غيطلع اخر من هاد المغرفه، بان ليا سبع اخر غيطلع من هاد المغرفه. سفيان المغربي الله يكبر بك اخويا، الله ينورك، الله يحفظك، الله يبعد عليك ولد الحرام. كلشي ديال لي متابعه اخويا سفيان، الله يكبر بك اخويا سفيان، الله ينورك، الله يحفظكم، الله يكبر بكم كاملين مدعمين ومدعمات، الله يخليكم دائما الفوق الفوق. يلا نكملوا النداءات، نكملوا النداءات على بركة الله، على بركة الله. نكملوا النداءات سيدي، نكملوا النداءات سيدي. نشوفوا ال guest، نشوفوا هاد ال guest هذا، نشوفوا هاد الناس اللي غيطلعوا لنا هنا، شوفوا هاد ولاد الناس هادو. كبسوا الخوت التكبيس، ما بغيتوش يوقف التكبيس تنكملوا ال live. كلشي ضرب على الشاشة، كبسوا كبسوا، حنا 30,000 كلشي ضرب على الشاشة، كلشي كبس. يلا نشوفوا النداءات اللي عندنا هنا، نشوفوا النداءات اللي عندنا هنايا، نشوفوا هاد الناس اللي مصيفطين. بسم الله، بسم لاش زيد طلع. شكرا اختي هاجر، شكرا اختي، الله يكبر بك اختي هاجر، شكرا شكرا شكرا. سامعكم سامعكم والفقيه سامعكم. تا وليتي دريه ترجل اصاحبي، ترجلوا عرفتي، وليت رديتكم بنات. واش انتكم؟ انتكم، لا حول ولا قوة الا ما كانش كنظن شي نهار الفقيه غيأنتكم، وانتم ب moustache كم مخير فيكم moustache وينشف ضايع وطالع دير راسو دريه، لا حول ولا قوة الا باش يطلع عند الفقيه. يا معدم يا فقيه. السلام عليكم. السلام عليكم. دير اختي الكاميرا ديالك. واخا بلاتي نصيفطك حتى انت فين ترباي. زيدي bloque bloque طير. يلا زيد نشوفوا الناس اللي معقولين، حنا غنشوفوا الناس اللي معقولين اللي ناويين الزواج، نشوفوا ناس اخرين معقولين طالي هنا باغيين يتزوجوا. السلام عليكم. دير اختي الكاميرا ديالك. ها هي سيدي، حاضرة ناضرة. اسمك لاختي؟ بشرى. بشرى، شحال في عمرك؟ 35. بشرى باغا تزوجي ولا باغا تفلي؟ باغا تزوج. بشرى شحال في عمرك؟ 35. 35 عام. فين ساكنة بشرى؟ بلجيكا. ها؟ بلجيكا. بلجيكا. فايت تزوجتي بشرى؟ جوج المرات. ها؟ جوج المرات. جوج المرات. تبارك الله. بشرى 35 عام، تزوج جوج مرات. المرة الأولى شحال بقيتي مزوجة؟ 17 يوم. 17 يوم. والثانية؟ اثنين. الثانية؟ اثنين. كيفاش اثنين؟ سنين. 6 سنين. سنين. والمرة الأولى 17 يوم، كيفاش هاد القضية ديال 17 يوم؟ وما بغيتوش الفقيه، ما بغيتوش. ما هبطي الله يتبعك البلا، هبطي. هبطي، راني عرفتك كتفلي، هبطي، راني بغيت غنسرحك. هبطي هبطي، الله يعطيك الحكة بلا ظفار. هبطي، زيد طلعوا شي واحد هنا باغي يتزوج بالمعقول. كبسوا الاخوان، كبسوا، ما كتكبسوا. السلام عليكم. عليكم السلام. اختي كاميرا. دقيقة، عم حاول وين أعمل كاميرا. انا صيفط لك. Yes، السلام عليكم. كتشوفني؟ لا، ما كنشوفكش. طيب، شو أعمل حاليا؟ ضربي على التصويره ديالك، كليكي عليها وفتحي الكاميرا. طيب، Hi. Hi، السلام عليكم. انت منين؟ أنا من المغرب، عايشة في قطر. من المغرب عايشه في قطر، مرحبا بك. والنعم فيك. باغا تزوجي؟ إيه. مرحبا. شنو سماك الله؟ سميتني حنان. حنا مسحي ديك الكاميرا شويه، الله يجزيك بخير. ولا يهمك، okay. بارك الله فيك. حنان، حنان، شحال في عمرك يا حنان؟ 33 سنة. 33 سنه. فين انت؟ منين اصلك في المغرب؟ أنا من تفروت، أكادير. تفراوت، اكادير، تشرفي. انت شلحه؟ تشلحي تتقعية. متشرفين. حنان، 33 عام، ساكنة في قطر. فايته تزوجتي اختي حنان؟ لا. عمرك ما تزوجتي، يعني عازبه، ما عندك لا، الحمد لله. وقولي لي، 33 عام فين كنتي؟ 33 عام كنت في قطر كخدامة. ما عمرك فكرتي تتزوجي ولا؟ لا، كنت فعليا مشغولة بالخدمة، ما I don't. كنتي مشغولة بالخدمه، واخا. حاليا دابا انت ناوية باغا تزوجي على سنة الله ورسوله بالمعقول؟ تماما. واخا، الحمد لله. ما كاينه حتى شي بليه خايبه، لا تدخني لا حتى شي حاجه؟ لا. الحمد لا. لله. لا. كتصلي؟ الصلاة ديالك كتصلي؟ الحمد لله. الحمد لله. وهذا الراجل بغيتي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ 35 سنة، ويكون يعني kind and respectable، يعني ظريف ومحترم. لا، شحال يكون في عمره ما بين وبين تقريبا السن؟ 35، 36، في هذه الحدود. 35 حتى 36، واخا. والمواصفات قلتي؟ المواصفات يكون محترم ويكون kind، يعني سند. دائما. سند سند. تهضري معايا بالعربيه، ما نفهمش داكشي كتقولي دابا. اسمح لي. اللهجة مشت لي لأنه صار لي أكثر من 13 سنة في برا البلاد. ماشي مشكل، دابا قولي لي المواصفات ونكتب انا، ما عنديش مشكل. يكون سند لي وفي نفس الوقت يكون محترم. يكون سند لك ويكون محترم، هذه امور اللي هي عادية جدا لاي مراة تطلب راجل يكون محترم ويكون سند لها فقط، هذه هي الامور اللي تطلبي. هذا أكثر شيء صراحة محتاجة في حياتي. واخا، ويكون من 35 ل 36. Yeah، في هذه الحدود، yeah. من 35 ل 36، واخا. معنا حنان، ساكنة في قطر، 33 سنه، مغربية ديالنا من تفراوت، وتحية ديال تفراوت. يستر حرب. وكتصلي الحمد لله، وبغات شي راجل يتزوج به يكون في عمره من 35 ل 36. ما عندكش مشكل في اي مكان؟ ما عندك حتى مشكل؟ لا، ما عندي إشكال أبدا. واخا. كاين شي ولد الناس هنا يكون عنده من 35 ل 36، يكتب لنا تعليق ونطلعوا، يكون من 35 ل 36، يكون انسان محترم. الاخت ديالنا حنان، الا كان شي ولد الناس محترم ومن 35 ل 36، يبان عندنا في التعليق ونطلعوه. شوفوا هذا السيد هذا 35 سنه، طلع اخويا. مباشره، نهبطك، عندك الصداع. الا كان شي ولد الناس اكسا جالس في الدار، ما عندوش صداع وجالس في الدار، ما كاين لا صداع لا والو، عنده من 35 الفوق، يكتب لي انا نطلعو. نشوفوا لك هذا السيد هذا، هذا السيد هذا، اييه. الا كان شي واحد من 35 طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. فقيه. عليكم السلام الفقيه. واخا الكاميرا. دقيقة دقيقة الفقيه. أنا معاك، أنا معاك الفقيه، أنا معاك، ما تنزلنيش. ها شكرا. صيفط لي الفقيه، صيفط لي كاميرا. تفضل. السلام عليكم. شحال في عمرك انت؟ ها شحال في عمرك؟ 38. فين ساكن؟ عايش في الإمارات. علاش كضحكي يا اختي؟ لا لا لا، بالي صغير يعني بالنسبة لي اش من صغير هذا؟ راه ما يطيبش هذا، والله ما يطيب. لا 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 الفقيه الفقيه، راعي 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 شوية، راعي شوية. شمن ما نطيبش؟ هو قالت لك زعما انت صغير، انت صغير، انت باينة فيك صغير. 38 38 38. عنده 38 عام بقى تبارك الله، راه ماشي صغير. وانت شحال في عمرك؟ 33 سنة. ايوا انت يا صغير، انت راك راه لا كنتي راك بحال بنته، راه انت راه هو اللي كبير. الفقيه والفقيه. واش بغيتي اسمعني؟ واسمعني اسمعني الفقيه، تسمعني صح؟ نعم نعم. انا كنشبه لك الفقيه. كتشبه ليا؟ اه. قرب قرب. زيد. اه. زيد قرب. زيد. قول لي اسمع، واش باغي المعقول مع هاد السيدة؟ راه هاد السيدة محترمه معقولة، واش باغي المعقول ولا لا؟ واش هي تتقول صغيرة الفقيه، شنو نقول لها؟ راه السيد راه ماشي صغير، السيد راه عنده 38 عام، واش بغيتي ولا لا؟ والنعم فيه، لكن it's not my style to be honest. نعم. هي الفقيه، هي الفقيه، الفقيه فين عايشه؟ فين عايشه؟ انا عايشه في قطر. قطر. انا عايش في الامارات، في ابو ظبي. والنعم فيك، حياك الله، تفضل. حياك الله والله. ايوا شنو دابا نديرو؟ بغيتي ما بغيتيش؟ انت مغربية ولا مش مغربية؟ انا مغربية تفرط. شرفي. كسر بحربي. الله يسعدك. يلا خويا تحياتي لك، انا نطلعك اخويا حتى راسك، نشوفوا شي واحد اخر اللي بغى يتزوج بالاخت هذه. اشنو سميتك؟ اسمي حنان. صاحبي كيضيعوا ليا. حنان، حنان اللي يكون عنده من 35 لفوق، السيدة بغات من 35 عام لفوق. الا عندك قل من 35 بلا ما تطلع، بلا ما تحاول تصيفط. السيدة بغات شي واحد يكون من 35 سنة لفوق. الا كانت عندك قل من 35 راه كتبان صغيور، راه غنشوفو كتبان لينا صغيور، يعني بلا ما تطلع تبرزتنا. الله يرحم الوالدين. كتبوا لنا تعليقات اللي عنده 35 لفوق وبغى يتزوج بهذه الاخت حنان يكتب لي انا نطلعو. بارك الله فيكم. يلا نشوفوا هاد التعليقات، نشوفوا التعليقات، زيد زيد زيد، نشوفوا هاد التعليقات هادو اللي عندهم من 35 عام الفوق، من 35 عام الفوق، من 35 عام الفوق. الا كان شي ولد الناس هنا باغي يتزوج بالمعقول، نشوفوا هاد الناس هادو اللي هنا. يلا اللي عندهم من 35 عام فما فوق. طلع اخويا يوسف، شوفوا هاد الراجل هذا. كبسوا الاخوان، راه ما كتكبسوش، كبسوا الاخوان الله يجازيكم بخير. طلع اخويا، راني طلعتك ولا نطلعوا شي واحد اخر في بلاصتك. شوفوا هاد هشام تا هو، هشام. طلع اخويا هشام. شكله مزوج. السلام عليكم. الا كان شي ولد الناس عنده 35 عام الفوق لهاد السيدة، نشوفوا اخر محاولة من هاد السيدة هادي. طلع اخويا عبد الرحمن. شوفوا هذا السيد تا هو كريم. السلام عليكم. ال connexion. ما عندوش ال connexion هذا، ما عندوش ال connexion. اسمح لينا اخويا، الله يجازيك بخير. طلع اخويا. يلا اخر محاولة. ديروا اخر محاوله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم الفقيه. رفع الكاميرا ديالك. السلام عليكم. هبط، هبطوا عليا الله يرحم لكم الوالدين، خلوني نزيد لقدام. واش انا ما نبقاو نرجعوا اللور؟ صافي زيد لقدام افقي، صافي بارك، زيد لقدام ماشي مشكل، زيد لقدام. اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط ليا ال guest، اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط ليا ال guest. نشوفوا هاد ال guest هذا شنو فيه، نشوفوا الكيستات هنايا شنو فيهم. يلا نشوفوا ال guest. كبسوا الاخوان وبارطاجيو لنا ال live. شكرا هانغري.